شخيره مثل صوت الجرافة. ده تسيب، ده استهتار. الدنيا جرى لها ايه يا ناس؟ يعني ايه راجل محترم يشخر في بيته وهو نايم؟ قديش في ناس بتسمع هالجملة وبتأذيها نفسيا مثل ما الشخير بيأذيها جسديا. بفيق الصبح بعد ليلة طويلة، انقطاع نفس، تم ناشف، همة ضعيفة، وخود على وجع راس، وكله هيدا بكتير من الأحيان سبب وإهمال بعض العوارض الصحية ببدايتها. راجعوا الطبيب بأسرع وقت حتى يخلصكن من شخيركن.